يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ورجعنا لكم مقطع جديد، تسريبات ال season A4. like واشتراك حتى نستمر وياكم تنزيل جميع المقاطع. مثل ما تعرفون، عن قريب ان شاء الله ينزل ال season A4، season ممتع بسكناته وفعالياته الجديدة. ان شاء الله راح تكون عندنا فعاليات وسكنات كل جديدة. لأول مرة ببجي موبايل تنزل هاي السكنات، سكنات ما شاء الله روعة. تسريبات تقول راح ترجع لنا ال M4 Joker بال season A4. خليكم للمقطع الأخير ولا تنسى ال like واشتراك حتى نستمر وياكم. مثل ما تعرفون، نزلت عندنا اليوم فعاليات ما شاء الله، وهاي سكنات سيارات الروعة، يعني تقدر تسحب سحبات كلش بسيطة وشدات كلش قليلة. لا تنسونا من ال like واشتراك حتى نستمر وياكم. حلمي اوصل 1000 مشترك، لا تقصرون ويانا بالدعم حتى تصعد القناة. تعال شوف هاي الفعاليات اللي نزلت عندنا اليوم ولا تستعجلون. شوف الفعاليات كلش حلوة وسلاح ما شاء الله روعة روعة. ان شاء الله ال season A4 راح يكون season ممتع. هنا نزلت عندنا هاي الفعالية، تقدرون تسحبونها وبشدات كلش قليلة. season A4 راح يكون season مختلف عن جميع السيزونات اللي نزلت عندنا. هاي هنا عندنا فعالية نزلت، تشوفون قدامكم. خليكم like واشتراك حتى نستمر وياكم. وصلونا 1000 مشترك، لا تقصرون بدعم القناة حتى نوصل 1000 مشترك.